انا ليش سامعه من CT؟ حب بده اشتري له. خال عامر راح يفجر راسي. بدي اخذ ال sniper اللي جنبك، شايفه؟ بعته، يلا خذه. خلينا هون عرض اختي نفضح عرضك. يا بنفوز ال round. والله لا. كيف ما يلعن ام هالشغلة والله بتس يلعن. يما. يعني كيف انا سمعت صوت طلقه طلعت وخلصت فيه وما ماتش. بينجو. يلعن حظي، كنت امه ال timing، كنت امه ال timing. nice nice. كفوش موت، كفوش احرق حالك. لا جيب ال round. كفوش احرق حالك. اصبر يا زلمة. ايوه ايوه، بدي الصوت. انا بدي اخسر، بدي العب تعريس عرضك بالبيت. بدي اتفنن انا، بدي افضح عرضك. وينه؟ سبحانه سبحانه. ابو سمرة تعال تعال. ما بقدرش اقتله كمان مرة يا اخوان. عامر ترى بتتمنى النص الثانية. خليني بدي اديك أمها. خليني اتفنن 30 دقيقة ولا الملك يطخ. انا عايش ما متت يا عامر. مليون مليون. يعني ما انا بدي اشوف. اوه والله عايش. ضربته زبطته headshot.